السلام عليكم خلونا نتعلم اليوم الصفات باللغة الإنجليزية والضادها أهم شيء تذكرون في الصفات باللغة الإنجليزية أن الصفة تسبق الموصوف قلوا معايا الصفة تسبق الموصوف فإذا نقول small fish سمكة صغيرة big fish سمكة كبيرة happy face وجه سعيد sad face وجه حزين slow turtle سلحفات بطيئة fast rabbit أرنب سريع tall boy ولد طويل short boy ولد قصير thin boy ولد نحيف fat boy ولد سمين young boy ولد شاب أو صغير old man رجل كبير في السن وكلمة أضاد باللغة الإنجليزية هي opposites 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 ترجمة نانسي قنقر